نسيم الملياردير مزوج بوحدة ما يرضيها حتى شيء، شرالها العجب وما هناتوش. لي الغبرة ديالي فين هي؟ ما بعيدش الشر. جبت لي السعلة. واش بيك؟ في جدار ضربني الريح يا صاحبي. بديت دوكا. اسمعي قولي لي تكملي ولا مازال؟ خلاص خلصت دوكا. يبقى هذاك وجه الرواح parce que عباك غير نكملوا الشغل هنا ونحصلوا نخدموا شغل في الدار. جينا مع الخدمة احنا. معليش نخدم، راني موالفه. يا bien، هيا نجوز هاي. هاو جاب الشهر الخير. قصة ما سمعتش تاريخ. خير ان شاء الله انت وجهك تشوف الشر نتايا ما سمعتش تاريخ. باك عطينا التاريخ. باعونا تبعوك. كيف تبعونا؟ باعونا. شنو معناتها؟ باعوا l'hôtel. ايه وشنو؟ باعوا l'hôtel، باعوا شتي القديم، باعوا الواحد الجديد. وهذا علاش stationna هنا؟ وصلنا. وين وصلنا؟ درت لك مفاجأة نورهان. نسيم على بالك ما نحبش نروح n'importe où، ياك على بالك وتعرفني مليح. شريت لك اوتيل 5 étoiles و sûr يعجبك. علاش انا قلت لك شري لي اوتيل؟ معليش يا نورهان، انا قلت لك درت لك مفاجأة، كرهتي من الحوانت، كرهتي من الكات كات، والله غير يعجبك، والله غير يعجبك. On va visiter هاد l'hôtel et on va voir. صح. ما دير السمير، ما دير السمير. هادي لو كانت تقولي لها خموس عليك تصومي 3 ايام شهادة تزور. ارجع كاسكيتك خير. هذا شعر ولا واش؟ ولا واش؟ معليش نتمسخر معاك. وانت علاش راكي تضحكي؟ كنت نضحك معاك. ما نهدرش معاك. dorénavant في l'hôtel تاعي ما نحبش واحد يدير الرجال، سمعت؟ سمعت مليح؟ تهزليش راسك هكاك حبط عينيك. تفضل تفضل. ها؟ كيف يعجبك؟ قولي قصة. بابا. الحمد لله. نقدر نروح ندير ال footing تاعي. اروح تشوف ارواح. واش؟ طاخا كي شي اوتيل. العباد تاعو اللي تجيبهم يخدموا هنا، هادو لازم يتهلاو فيهم. OK؟ علاه واش كاين؟ شوف الغبابر. كيفاش؟ نشوف انا. دايرين واد تاع قاع البلاصة، c'est normal ما تشوفش. فهمت بيناش؟ وعليا. واش نبوه عليك؟ دوري لهنا. هذيك تعودي تسقيها، هادو ما تجوزي عليهم، سمعتي؟ مدام بصح هذه تاع بلاستيك. انا راني نقول ما تعرفيش خير مني. Au contraire يكونوا بلاستيك لازم تجوزي عليهم بشويلق. سمعتي؟ لا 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 ما تعاوديليش فمك هكذاك. طيب روح ندير ال footing تاعي. وين تروح دير؟ Footing ديالي. انت هارب من الغسيل خصك غير ال footing. كي يقول لك انا باش تروح دير ال footing. Ça va pas. وعلاه ماشي كيما الناس. لا لا كيما الناس، هي هكذا رانا bien. انت حبيتك دير سيني ماريال في داري على حسابك. باقي déjà فكرتيني كي قلت لي كيما الناس على وزن العراس. كيما عرضني صاحبي، عرضني صاحبي. مليح الشر والشمنطر، فقراء وزهوانيين وزيدي يضحكوا من فوق الشحفيه. نوض نوض خدمتك agent sécurité، تقعد agent sécurité. وانت واش راكي ديري هنا؟ واش راكي ديري هنا؟ انا نقعد في بلاصتك. فهميني واش راكي ديري هنا؟ وزدتي نحيتي la marguerite من البوتاح. لا ماشي انا، ماشي انا. بعتي ونحيتي البلغه، قاعدة في l'hôtel تاعي في ال canapé وفوق الشوره، والخدمة تاعها لالا خلاتها. ولا غير مليح. في l'hôtel تاعي ودايرين عليا هنايا، مانيش عارفه وشنو. حسبتوا روحكم عند روحتيكم. قومي parce que تجيني la crise، صافي نحكمك نلويك هنا في الارض. طيري دوك نوتي خفي ولا غير مليح. femme de ménage وتزيد تضحك من الفوق. Je vais régler ça. بدمع ليل ونهار ما الجفن حبيبي صاحي من الدموع. مال من قسم قلبي. اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعرف والله العظيم غير تعرف كيف تهضر معاه شوية لو غير نقول لك وراك مقاري العود. اللي يعجبني فيك انت هكذا يا دايما مبتسم. نضحك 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 نضحك، اخرتها موت. هاي بيناتنا كاش واحد زعما مات وكفنوه فيه كفن فيه جيوب، واحد ما دا مع الدنيا هذه. اضحك اضحك شيخ اضحك. وهذيك العفاسي مازال تبريكولي في هذاك السيد اللي قلت لي مانيش عارف القصة تاعك. عياني هرب لي. شفت ايه كنت درت واحد اللي ما يهربش مربوط، قال ما بديت تكتب هو كرابطو بالكادنات ولا ايه. هو شوف انا في القصة لما نكتب عليه في القصة وفي الحوار وفي الاخر نديرو دائما ما يتفاهمش مع خالته، خاطر هنا العقدة. بصح هو ما حابش يعقدها، هو كل ما نديرو ما يتفاهمش مع خالته يروح لي الصفحة الثالثة الرابعة نلقاه يهضر مع خالته. بالك ماشي محل يماه قالت له بالعقل على اختي، خاصتي خدها على بالك في القصة انت تانيك دير يماه ما تفهمش مع اختها باش وليدها يتبع يماه. اكتب على حساب البلاد، انت تكتب على حساب راسك، راسك ماشي كيما تاع البلاد. انت شغل كي انت عندك بوزلوف بايونات والناس كاع عندهم بوزلوف افيس ما يركبش، شغل على بالك. انا كما زعما ما نعرفكش مليح ما تبانش تكتب، تبان عندك اعاقه ذهنية. واش هما مخك déjà هكذا. لو كان تكتب الرواية انت ما تقراهاش، ما تقراهاش فيها مشكل، تقرا مشاكل. بصح الرواية هي اصلا لازم تكون فيها مقدمه وتكون فيها عقده وبعد يكون فيها الحال. مش من الحال هذا؟ لو كان تروح مباشرة للحل تكتب ثلاث اوراق فقط. انت واش راح لك؟ اعطيهم الناس كاع عندها مشاكل، اعطيهم الحلول. اكتب اكتب عد بيع الحلول، هذه يلا غير عافاك تصوفي انت تصوفي وصلت مع لاباس تروح بعيد، قادر تروح بعيد انت. وانا هذه اللي ناوي باش نشارك فيها في واحد المسابقة ان شاء الله. يرحم باباك. نعم. واش مسابقة اللي تعمل؟ مسابقة تاع الناس اللي يكتبوا هذه القصص باش معروفين باش يعرفوهم وينالوا جوائز. انت راك حاصل فكرك وزعما تدخل في العالمية برواية وكدايا. انا شوف اني لاباس خدام عساس وبدا بريكولي فيها 100 بركة. انت ستيلوات المندبه وتقرا ومانيش عارف وتكتب، عندك باش تشري قهوة بيناتنا. مازال كل حاجة عندها بداية. راك راح تكمل انت، مازالك ضحكه تموت في البداية، راك صافي انت راك تكتب على روحك. هارا قهوة هارا. خفيفة شوية. على حساب les idées. انت في الكتاب تاعي جاي نكتب عليه. اكتب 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 agent sécurité خلص كتاب قهوة المثقف. انت ماشي مثقف، انت مثقف صح. روح جري على روحك نحي لك العين. اسمح لي نروح نشوف خدمتي ياك، نروح نشوف واش كاين واش ما كاش. خاش عباك بدلوا لنا معلمه وداير فينا حاله، جابوا لنا واحد المعلم لو كانت نحي له يديه ورجليه تروح حبه madeleine. استنى. بدل لي هادوك الزوج نسيم. وشنو؟ سجور. تبتياقو والقغلاقو لازم تبدلهم لي tout de suite، ماشي سجور. La femme de ménage وراجلها. Tout ce qui est steak، banane، جوز، لوز ما نحملوش والله ما نحملوش اقسم بالله. الله لا يبلي مؤمن، الله لا يبلي مؤمن. علاه؟ كيفاش فقراء 200 بالشر عايشين في الهم والشر والشمنطر ويضلوا يضحكوا زاهيين. Ça me dérange نسيم، مانيش حابة نشوف فقير يضحك. ما تنخلعوش ما تنخلعوش، ما كان والو ما كان والو ما كان والو. انا كملت الشغل وجيت زعما نقعد معاه، قلت بصحني نفضل الغبرة كوش دايراتو. عندي هضره معاه، تقدري تروحي؟ أه؟ روحي لشغلك روحي لشغلك روحي لشغلك روحي لشغلك روحي لشغلك راك. ما كان والو، كان طول ولا عيط ل 17 c'est jamais بادي دنيا. شوف ما تقدرش يرحم والديك تروندي لي service واحد برك. انا هنا معلمي، انا هنا ندير لك واش تحب كاع، خدمتي normal. صح ما تسيش سي ما تضحكش. نعم؟ سي ما تضحكش. انا مثلا ما قدرتش نبكي راني نضحك. ما تضحكش. ما تضحكش. انت فقير. كرشك ما سمعتهاش، ما تضحكش ما تضحكش ما تضحكش. سما هذا اللي قال لك كحل وفحام واسمه سخط الله bien مسلوط ما يضحكش. المراة تاعي. ما تحبش كي تضحكوا؟ لا هذا مشكل معانا هنا. ما تحبش كي تضحكوا، ما تضحكوش انتوما كي ما تفرحوش. مرتي تفرح وانا نفرح وهي عمرها ما ضحكت، عمرها ما ضحكت. صح، هي ما كانش كيفاش تضحك. fallait voir واش هي تشوف خويا. سروال col roulé ربي زعكا تعود في راسك، خصك غير تنطح انت. كان كاين مراية تشوف روحك انت تسويسيدي انت. كيفاش؟ ماشي انا نهضر برك. راك تضحك، راك تضحك، راك تبسم، راك تبسم. مانيش نضحك. ابكوا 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 باش حنا نضحكوا. انت واش عم بالك نبكي؟ ارواح نبكي، نديروا مشروع، نديروا اجتماع انا والزوجة، قال ان شاء الله من غدا نبداو نبكيو. ابكي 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 يا مسود السعد ابكي. oui زي ما والفتش برك. نورهان واش رانا اليوم؟ ها؟ واش رانا اليوم؟ نسيم ne me dis pas ما على بالكش اليوم وشنو؟ ما على باليش. C'est le jour de mon anniversaire. على بالي. وكاين quelque chose qui cloche وحاجه يديرونجيني بزاف في حياتي نسيم. تما نزلت le 1er mai في عيد العمال. واش فيها؟ يا اخي قبل ما نعرفك كنتي حفافه. نسيم ما تجيش تعاود هاد الهضرة. درت لك cadeau. في sac poubelle و sachet كحل. استناي شوف واش كاين داخل قبل. 100 مليون. شي اللي قود جا اوتيل ب les milliards باش تجيب لي 100 مليون نسيم. Merci beaucoup. دوك تشوفي. كيقول لك مفاجأة مفاجأة. غفالة غفالة. السلام عليكم. علمي. روح جيب المرأة تاعك، روح. ها؟ روح جيب المرأة تاعك. أوه. راكي. كي نشوفهم يدوروا هنا راسي يدور. ارواح. هاي لك. وما زالت تضحك. صباح الخير. يشوفكم يشوف الخير. احبطوا. La cave لقيناها كاع. الارض. À genoux. ما كنقعدوا في دارنا على بالك. والله في القاعة إن شاء الله. Bien. الله. على بالك معلمي أنا رميت كاع زبلة. رميت كاع زبل، طمينا. طميت كل شيء الصباح. شوف واش كاين لداخل. شوف واش كاين لداخل. واش درتي؟ هيا. ما درت والو أنا. جافو. 100 مليون. هذيك كاش واحد نساها في ال chambre معلمي. ليكم ماني نقول لك. نسيم ça c'est super. هكذا تهنيت من الضحك تاعهم. يا اخي لا لا لا، وقيلا خدمتهم تاع الصح، وقيلا خدمتهم تاع الصح. راسي 100 مليون. نوضي نوضي نوضي. ها يلا. ما ماتوش. Dommage. وراي la surprise نسيم. زوجتي العزيزة دوك تشوفي. واش نشوف؟ أنا قلت لك دوك تشوفي. كملي هذه المرة مع الماء تحفف في قرعة. انت ما تقول حتى واحد واش قالوا لنا ياك. عطيني الاخر عندك يا ربي. لا تحت تحت تحت. عطيني الاخر تاع اللي يحلوا به الماء، تاع العين، تاع الطاقة، تاع الباب، تاع الاخر. المفتاح. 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 نعرفو. المفتاح نعرفو. Normal كان والو. شبيك؟ قلع. المفتاح. عطيني اشرب. اشرب.